مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. غراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لكم إلا تستعملوا مورينجا tea. المورينجا tea هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامينات A و E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا على ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما قلنا إلا نزيد عليها حيلا نوع فواكه، نسقعها ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة، كما مضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ مقابل شراء 3 علب مورينجا tea ب35$ بس، بتوصل لعندكم من Best Seller. ما لكم الا تتصلوا على 01 44 55 55 واكيد بتكون free delivery وين ما كنتوا بلبنان. تنمسح البلاط والباركيه بنعطى الهم الدلو والممسحة. مع Eco Spray Mop ما بقى نتلبك بكل هالغراض. Eco Spray Mop بيجي معها خزان بنحط فيه المي والمسحوق ومزود بمرشة بتخلينا نتحكم بكمية المي يلي بدنا نحطها على الأرض. هالممسحة بتبرم 360 درجة وبتفوت بالأماكن الصعبة تحت الخزانات أو تحت التخت، وما بقى بتترك أي أثر لرطوبة لأنه ممسحة ال Eco Spray Mop مصنوعة من الميكروفيبر، يعني بتشيل الغبرة وبتمسح وبتنشف بنفس الوقت. Eco Spray Mop بيجي معها ممسحتين ومكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب29$ بس بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكن وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي عندهم حيوانات أليفة بالبيت وبحبوا يهتموا فيهم، بننصحهم بال pet grooming glove، هالكف يلي بينظف الحيوان الأليف وبيعمل له مساج، بمشط له الوبر وبشل له كل الشعر الزايد يلي عنده إياه. هالكف خفيف ومزود من تاني ميلة بقماشة بتشيل كل الشعر والوبر يلي بيكون هارر على الفوتوي أو حتى على التخت. pet grooming glove صغير ومفعوله كبير، وفيكن تحصلوا عليه الواحد ب18$ أو الاثنين ب28$ بس، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه خزانة بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بينخزق وبنفس الوقت منه تقيل بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب26$ بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وب26$ بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني كتير قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو برو الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كثير اوقات بننقطع فجأة من الثلج بالبيت وبدنا وقت طويل لنرجع نعمل ثلج. مع هال ice maker ما بقى نعتل هم، ب10 دقايق بس تنحل المشكلة. هال ice maker مزودة ب ice cube dispenser وبتقدر تصنع 11 كيلو بالنهار، شكلها كثير حلو وفينا نحطها وين ما كان. كثير هينة الاستعمال وما بدها صيانة. ice maker بتحصلوا عليها ب $250 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.